صباح الهدوء والجوهر. هل تساءلت يوماً لماذا نشعر أحياناً بالإرهاق النفسي، الضبابية في التفكير، أو حتى القلق المفاجئ، رغم أن يومنا يسير بشكل طبيعي؟ العلم اليوم يخبرنا بحقيقة مذهلة: خلف كل نوبة قلق، وكل لحظة خمول، وكل تشتت في الانتباه، تكمن أزمة طاقة داخل أصغر أجزاء جسمك، في خلاياك. اليوم سنغوص في جوهر كتاب Good Energy للطبيبة كيسي مينز. هذا الكتاب ليس مجرد دليل صحي، بل هو مانيفستو جديد يشرح لنا كيف أن استقرارنا النفسي وذكاءنا وحتى طول أعمارنا يعتمد على شيء واحد فقط: جودة الطاقة التي تنتجها خلاياك. سنكتشف معاً كيف نحول أجسادنا من حالة البقاء المجهدة إلى حالة الازدهار الدائم، عبر فصول ستغير نظرتك لجسدك وعقلك للأبد. هل أنت مستعد لتشحن خلاياك بالطاقة الجيدة؟ لنبدأ الجوهر. الفصل الأول: لغز الميتابوليزم المفقود، نظام التشغيل الخفي. كثير منا عندما يسمع كلمة ميتابوليزم أو تمثيل غذائي يتبادر إلى ذهنه فوراً حرق السعرات الحرارية، الميزان، أو حميات إنقاص الوزن. لكن في جوهر هذا الكتاب تخبرنا الدكتورة كيسي مينز أننا أسأنا فهم هذا المصطلح لعقود. الميتابوليزم في حقيقته ليس عملية حرق فقط، بل هو نظام التشغيل الأساسي الذي يحكم كل خلية في جسدك. تخيل معي أن جسدك عبارة عن مدينة عملاقة بها ملايين المعامل الصغيرة. هذه المعامل هي خلاياك. الميتابوليزم هو شبكة الكهرباء التي تغذي هذه المدينة. إذا كانت الكهرباء تصل بانتظام وبجودة عالية، ستعمل المصانع، خلايا الدماغ، القلب، العضلات، بكفاءة مذهلة. وهنا تشعر بالصفاء الذهني والقدرة على مواجهة ضغوط الحياة بهدوء والبهجة الفطرية. ولكن ماذا يحدث عندما يضطرب هذا النظام؟ تؤكد الدكتورة كيسي أن العلم الحديث غرق في التفاصيل ونسي الأصل. نحن اليوم نعالج القلق بمهدئات، ونعالج الخمول بآلاف أكواب القهوة، ونعالج الاكتئاب بكلمات تحفيزية، بينما السبب الحقيقي قد يكون أبسط وأعمق بكثير: خلاياك تعاني من أزمة طاقة. الميتابوليزم هو الطريقة التي تحول بها خلاياك إشارات العالم الخارجي من طعام وأكسجين وضوء شمس إلى عملة حيوية تسمى ATP. إذا لم تستطع الخلايا إنتاج هذه العملة بكفاءة، فإنها تدخل في حالة طوارئ، وفي حالة الطوارئ يتوقف العقل عن الإبداع ويركز فقط على البقاء. وهذا بالضبط هو التفسير العلمي للشعور بالضبابية الدماغية brain fog، التي تجعلك تشعر أنك غائب عن الواقع رغم حضورك الجسدي. المفاجأة الصادمة التي يكشفها الكتاب هي أن 88% من الناس في العصر الحديث يعيشون بتمثيل غذائي مكسور أو غير مرن metabolically unfit دون أن يشعروا. نحن نعيش في وفرة من الطعام، لكن خلايانا تعيش في مجاعة للطاقة النظيفة. هذا التناقض هو ما تصفه الكاتبة بالخيانة البيولوجية. التمثيل الغذائي السيء يشبه محركاً يحرق وقوداً رديئاً، لا ينتج طاقة كافية فحسب، بل يخرج دخاناً كيميائياً خانقاً يسمى الالتهابات المزمنة. هذه الالتهابات هي التي تهاجم مراكز السعادة والتركيز في دماغك، مما يجعلك تشعر أن العالم رمادي وصعب، بينما الحقيقة هي أن نظام تشغيلك يحتاج إلى إعادة ضبط. لماذا فقدنا هذه المرونة الأيضية؟ وكيف تحولت محطات الطاقة داخلنا من أجهزة إنتاج فائقة إلى مصادر للتعب والألم؟ الإجابة تكمن داخل أسرار الخلايا الأم،
المحركات المجهرية التي لا ترى بالعين المجردة، ولكنها تقرر مصير سعادتك كل يوم. إذا كنت تظن أن الميتابوليزم هو مجرد طعام ورياضة، فاستعد للفصل القادم، لأننا سنكشف النقاب عن القوة الخارقة التي تعيش بداخلك، والتي إذا عرفت كيف تشعل فتيلها ستتغير علاقتك بالبهجة والتركيز للأبد. ولكن هل كنت تعلم أن لهذه المحركات لغة سرية تتأثر بضوء الشمس والمشاعر تماماً كما تتأثر بالسكر؟ هذا ما سنكتشفه في الفصل الثاني: الميتوكوندريا، محركات الحياة والبهجة. الفصل الثاني: الميتوكوندريا، محركات الحياة والبهجة. في الفصل السابق اكتشفنا أن الميتابوليزم هو نظام التشغيل، ولكن في هذا الفصل سنفتح غطاء المحرك لنرى الآلات التي تدير كل شيء. رحبوا معي بالميتوكوندريا. ميتوكوندريا تلك الكائنات المجهرية التي تعيش داخل خلاياك، والتي لولاها لما استطعت أن ترمش بعينك أو تفكر في مستقبلك أو حتى تشعر بالحب. تصف الدكتورة كيسي مينز الميتوكوندريا بأنها معجزات بيولوجية. داخل كل خلية من خلاياك يوجد المئات وأحياناً الآلاف من هذه المحركات الصغيرة. وظيفتها الوحيدة والقدسية هي تحويل جزيئات الطعام التي تتناولها والأكسجين الذي تتنفسه إلى شرارة الحياة، طاقة ال ATP. ولكن هنا تكمن المفاجأة التي تربط العلم بالروح. الميتوكوندريا ليست مجرد بطاريات صماء، إنها تعمل كأجهزة استشعار بيئية بالغة الدقة. إنها تراقب كل شيء من حولك. هل أنت متوتر؟ هل أنت في الظلام أم تحت ضوء الشمس؟ هل أكلت طعاماً حقيقياً أم مواداً كيميائية؟ عندما تكون هذه المحركات بصحة جيدة، فإنها لا تنتج الطاقة فحسب، بل تنتج البهجة البيولوجية. نعم، الشعور بالنشوة والرضا الذي يأتيك أحياناً دون سبب واضح هو في الحقيقة رقصة ناجحة تؤديها الميتوكوندريا في دماغك. ولكن إليك الجانب المظلم من الحكاية. في عالمنا الحديث نحن نقوم بقمع هذه المحركات يومياً. عندما نغمر أجسامنا بالسكريات المكررة والزيوت المهدرجة، فنحن كمن يضع رمالاً في محرك طائرة نفاثة. الميتوكوندريا تبدأ بالتعطل، وعندما تتعطل تبدأ بتسريب ما يسمى بالجذور الحرة free radicals. تخيل هذه الجذور الحرة كشرارات نار تتطاير من محرك تالف. هذه الشرارات هي التي تسبب الالتهابات التي ذكرناها، وهي التي تسرع الشيخوخة، وهي المسؤول الأول عن شعورك بأنك مستنزف عاطفياً حتى لو لم تفعل شيئاً. أكبر سر تكشفه لنا الدكتورة كيسي هو أن الميتوكوندريا هي اجتماعية بطبعها. إنها تتواصل مع بعضها البعض. إذا تعطلت المحركات في عضلاتك بسبب الخمول، فإنها ترسل إشارات كيميائية للمحركات في دماغك لتشعر بالكسل أيضاً. إنها منظومة متكاملة من الطاقة. السؤال الذي يطرح نفسه الآن: إذا كانت هذه المحركات هي سر سعادتنا ونشاطنا، كيف يمكننا إعادة إحيائها؟ هل الأمر يتعلق فقط بما نأكله؟ الحقيقة أغرب من ذلك بكثير. هناك لصوص طاقة نائمون في بيوتنا، وهناك وقود سحري متاح لنا مجاناً ولكننا نتجاهله. في الفصل القادم سنكشف النقاب عن العدو الأول لهذه المحركات، والذي يختبئ في أكثر الأماكن التي نثق بها. هل أنت مستعد لمواجهة الحقيقة المرة خلف ما نأكله يومياً؟ لننتقل إلى الفصل الثالث: فخ الجلوكوز والالتهابات الخفية، وكيف يسرق تركيزك من طبق طعامك. الفصل الثالث: فخ الجلوكوز والالتهابات الخفية، كيف يسرق تركيزك من طبق طعامك. في الفصول السابقة فهمنا أن خلايانا هي محطات طاقة، لكن ماذا يحدث عندما نقوم بإغراق هذه المحطات بوقود لا تستطيع التعامل معه؟
أهلا بكم في أكبر فخ يواجهه الإنسان المعاصر، فخ الجلوكوز. تخبرنا الدكتورة كيسي مينز في جوهر كتابها أن السكر ليس مجرد سعرات، بل هو إشارة كيميائية بالغة القوة. عندما نتناول السكريات المكررة أو الدقيق الأبيض، يرتفع الجلوكوز في الدم بسرعة الصاروخ، ولأن جسمك يريد حمايتك يفرز الإنسولين ليدفع هذا السكر داخل الخلايا. ولكن تخيل الميتوكوندريا، المحركات التي تحدثنا عنها، كأنها عمال في مصنع. عندما تصلهم كميات هائلة من المواد الخام الجلوكوز دفعة واحدة وبشكل متكرر، يبدأ العمال بالاحتجاج، يبدأون بإغلاق الأبواب، وهذا ما نسميه مقاومة الإنسولين. الخطر هنا ليس فقط في زيادة الوزن، بل في شيء أعمق بكثير. عندما ترفض خلايا دماغك استقبال المزيد من السكر بسبب الفوضى، فإنها تدخل في حالة جوع وسط الوفرة. أنت تأكل كثيرا، لكن دماغك يتضور جوعا للطاقة. وهنا يظهر الوحش الذي نعاني منه جميعا: تقلبات المزاج والضباب الدماغي. تلك اللحظة التي تشعر فيها بالخمول بعد الغداء، أو الرغبة الملحة في تناول شيء حلو بعد الظهر، ليست ضعف إرادة، بل هي صرخة استغاثة من ميتوكوندريا غارقة في السكر وتحاول التنفس. تؤكد الدكتورة كيسي أن هذه الارتفاعات والانهيارات جلوكوز سبايكس المتكررة هي التي تسبب الالتهابات الخفية. تخيل هذه الالتهابات كأنها نيران هادئة تأكل في جدران أوعيتك الدموية وتدمر الروابط العصبية في دماغك. هذه النيران هي المسؤول الأول عن الشعور بالتوتر المزمن، لأن جسمك يترجم هذا الاضطراب الكيميائي على أنه تهديد خارجي، فيبقى في حالة تأهب وقلق دائم. المفاجأة التي كشفها الكتاب هي أن معظم الأطعمة التي نسوق لها على أنها صحية أو قليلة الدسم محملة بسكريات خفية وزيوت مهدرجة، مثل زيوت البذور التي تعمل مع السكر كفريق تدمير شامل للميتابوليزم. نحن لا نأكل لنتغذى، نحن نأكل لنخرب نظام تشغيلنا دون أن ندري. ولكن لا تقلق، الجوهر ليس في الترهيب بل في التمكين. فكما أننا سقطنا في هذا الفخ، لدينا مفتاح الخروج. هناك بروتوكول محدد وخطوات عملية بسيطة يمكنها أن تعيد ضبط محركاتك في غضون أيام قليلة. السؤال هو: ما هي هذه الركائز التي يمكنها إطفاء نيران الالتهابات وإعادة الشباب لخلاياك؟ وهل يمكن لشيء بسيط مثل المشي أو ضوء الشمس أن يكون أقوى من الأدوية؟ استعد، لأننا في الفصل القادم سننتقل من التشخيص إلى العلاج، لنكتشف الركائز الست التي ستعيد لك طاقتك الجيدة. لننتقل إلى الفصل الرابع: الركائز الست للطاقة الجيدة، بروتوكول الحياة الجديدة. الفصل الرابع: الركائز الست للطاقة الجيدة، بروتوكول الحياة الجديدة. بعد أن فهمنا التحدي، حان الوقت لنمسك بزمام الأمور. الدكتورة كيسي مينز لا تتركنا تائهين، بل تضع بين أيدينا الركائز الست التي تمثل بروتوكولاً كاملاً لإعادة إحياء طاقتك الجيدة. هذه الركائز هي المفاتيح التي ستعيد فتح أبواب خلاياك المغلقة. الركيزة الأولى: التغذية القائمة على الإشارات. توقف عن عد السعرات وابدأ بعد المغذيات. البروتوكول هنا بسيط: ابتعد عن الأطعمة المصنعة التي ترسل إشارات خطر لخلاياك، وركز على الألياف، البروتين والدهون الصحية. تذكر دائما، كلما كان الطعام أقرب لشكله الطبيعي، كانت الإشارة التي يفهمها الميتابوليزم أنقى. الركيزة الثانية: الحركة الاستراتيجية The Pulse. المفاجأة هنا أنك لست بحاجة لساعات في الجيم. السر يكمن في عدم السكون.
المشي لمدة 10 دقائق فقط بعد كل وجبة يعمل كمعجزة، فهو يسحب السكر من دمك مباشرة إلى عضلاتك دون الحاجة حتى للأنسولين. أنت هنا تقوم بتفريغ الشحنة قبل أن تتحول إلى التهابات. الركيزة الثالثة: النوم كعملية إصلاح أيضي. النوم ليس رفاهية، هو الوقت الذي تقوم فيه خلاياك بالتنظيف الذاتي. الحرمان من النوم لليلة واحدة فقط يجعل خلاياك في اليوم التالي في حالة مقاومة أنسولين تشبه حالة مريض السكري. النوم العميق هو الوقود الذي تحتاجه الميتوكوندريا لتبدأ يوما جديدا ببهجة. الركيزة الرابعة: إدارة الضغط النفسي، إيقاف النزيف. عندما تتوتر يفرز جسمك الكورتيزول الذي يأمر الكبد بضخ السكر في دمك لتواجه الخطر. لكن في عالمنا الخطر وهمي والمجهود الجسدي غائب، فيبقى السكر عالقا ويدمر طاقتك. ممارسات الهدوء والتنفس هي في الحقيقة أدوات أيضية لإغلاق صنابير السكر الزائد. الركيزة الخامسة: ضوء الشمس والضوء الأزرق. خلاياك لديها ساعة بيولوجية. التعرض لضوء الشمس في الصباح يخبر الميتوكوندريا أن وقت إنتاج الطاقة قد بدأ، بينما الضوء الأزرق من الهواتف ليلاً يربك هذه المحركات ويجعلها تعمل في الوقت الضائع، مما يستنزف طاقتك الصباحية قبل أن يبدأ يومك. الركيزة السادسة: تجنب السموم البيئية. المواد الكيميائية في البلاستيك، المنظفات، ومستحضرات التجميل غير الصحية تعمل كمعطلات أيضية. إنها تلتصق بمستقبلات الخلايا وتمنعها من فهم إشارات الطاقة. التقليل منها هو بمثابة تنظيف لمرشحات محركك. هذه الركائز الست ليست مجرد نصائح، هي نظام متكامل لاستعادة سيادتك على جسدك. لكن كيف تعرف أن هذا البروتوكول بدأ يعمل فعلاً؟ وكيف يمكنك قياس نجاحك دون الحاجة لمختبرات معقدة؟ في الفصل القادم سنعطيك الأدوات لتكون أنت الطبيب والمراقب لنفسك. استعد للفصل الخامس: اختبارات بسيطة لمعرفة وضعك الحالي وكيف تقرأ لغة جسدك السرية. الفصل الخامس: اختبارات بسيطة لمعرفة وضعك الحالي. كن أنت طبيب نفسك. في الفصول السابقة فهمنا كيف تعمل الميتوكوندريا وكيف يؤدي اضطراب الأيض إلى استنزاف طاقتنا. لكن السؤال الأهم الآن هو: أين أقف أنا اليوم من كل هذا؟ الدكتورة كيسي مينز تؤكد أننا لا نملك ثقافة مراقبة أجسادنا إلا عندما نمرض، بينما الحقيقة هي أن جسدك يرسل لك رسائل وأرقاما واضحة قبل سنوات من ظهور أي مرض. في هذا الفصل سنستعرض الاختبارات الخمسة الذهبية التي تحدد هل طاقتك جيدة أم في خطر. قياس الخصر، مؤشر توزيع الدهون. بدلاً من الهوس بالميزان الذي قد يخدعنا، تنصحنا الدكتورة بالتركيز على قياس محيط الخصر. الفكرة هنا أن تجمع الدهون حول الخصر، الدهون الحشوية، هو أوضح علامة على وجود خلل أيضي والتهابات تهاجم الأعضاء الداخلية. الهدف؟ القاعدة بسيطة جدا: يجب أن يكون قياس خصرك أقل من نصف طولك. إذا كان طولك 180 سنتيمترا فخصرك يجب أن يكون أقل من 90 سنتيمترا. هذا الاختبار هو أسرع وسيلة لتعرف هل ميتوكوندريا خلاياك محاصرة بالدهون أم أنها تعمل بحرية. ثانياً، ضغط الدم، ترمومتر مرونة الشرايين. ضغط الدم ليس مجرد رقم، بل هو انعكاس لمدى مرونة أوعيتك الدموية وصحة قلبك. عندما يرتفع الضغط فهذا يعني أن هناك مقاومة وتوترا في النظام الحيوي، وغالبا ما يكون ناتجا عن ارتفاع الأنسولين المستمر. الهدف: لا ترضى بكونك في المنطقة الرمادية. الهدف المثالي الذي تضعه الدكتورة للصحة المتفجرة هو أن يكون ضغطك دائما تحت 120/80.
أي رقم أعلى من ذلك هو إشارة لضرورة التدخل السريع في نظامك الغذائي لتقليل الالتهابات. ثالثاً، سكر الدم الصائم، كفاءة الوقود. هذا الاختبار يقيس كمية الجليكوز التي تسبح في دمك بعد صيام ليلة كاملة. هو بمثابة اختبار لكفاءة محركاتك في التعامل مع الوقود دون وجود طعام خارجي. الهدف: بينما تعتبر المختبرات التقليدية أن رقم 99 هو طبيعي، ترى كيسي أن الشخص الذي يمتلك طاقة جيدة فعلاً يجب أن يتراوح سكره الصائم بين 70 و 85 ملغرام لكل ديسيلتر. الاستقرار في هذه المنطقة يعني أن جسمك حساس للأنسولين ومستقر طاقياً. 4. الدهون الثلاثية، الوقود الفائض والخطير. الدهون الثلاثية هي دهون ناتجة بشكل أساسي عن تناول فائض من السكريات والكربوهيدرات المكررة التي لا يستطيع الجسم حرقها، فيحولها الكبد إلى دهون تسبح في الدم. الهدف: للحصول على صحة أيضية مثالية يجب أن يقل مستوى هذه الدهون عن 100 ملغرام على ديسيليتر. الارتفاع هنا لا يعني فقط زيادة وزن، بل يعني أن كبدك بدأ يختنق بالدهون وأن خلاياك ترفض استقبال المزيد من الطاقة. 5. الكوليسترول النافع HDL، المنظف الداخلي. هذا النوع من الكوليسترول يعمل كمكنسة، تنظف الشرايين من الرواسب وتدعم وظائف الخلايا. انخفاضه هو علامة قوية على ضعف الأيض. الهدف: يجب أن تطمح لرقم أعلى من 50 ملغرام على ديسيليتر للنساء و40 للرجال. لكن النصيحة الأقوى في هذا الفصل هي مراقبة النسبة. اقسم رقم الدهون الثلاثية على رقم الكوليسترول النافع. إذا كانت النتيجة 2 أو أقل، فأنت في منطقة الأمان الأيضي. الآن، بعدما عرفنا كيف نقرأ أرقامنا ونحدد مكاننا على خريطة الصحة الأيضية، قد يتساءل البعض: طيب، عرفت أرقامي، ماذا أفعل الآن في حياتي اليومية؟ الدكتورة كيسي مينز لا تتركنا مع الأرقام فقط، بل صممت لنا ما يشبه كتالوج التشغيل اليومي. سأنتقل معكم الآن إلى الفصل السادس والأهم، حيث سنحول كل هذه العلوم إلى بروتوكول اليوم المثالي. خطوات بسيطة تبدأ من لحظة استيقاظك حتى تضع رأسك على الوسادة، لضمان أن كل خلية في جسمك تعمل بأقصى طاقة ممكنة. الفصل السادس: بروتوكول اليوم المثالي. كيف تعيش الطاقة الجيدة في 24 ساعة؟ بعد أن فهمنا العلم والاختبارات والركائز، دعنا نجمع كل شيء في يوم واحد. كيف سيكون شكل يومك إذا قررت أن تدلل الميتوكوندريا الخاصة بك؟ أولاً، الصباح، ضبط الإيقاع الحيوي. ابدأ يومك بضوء الشمس. 5 إلى 10 دقائق من التعرض للضوء الطبيعي فور الاستيقاظ تخبر خلاياك أن وقت العمل قد بدأ، وتضبط هرموناتك. بدلاً من القهوة على معدة فارغة التي قد ترفع الكورتيزول بشكل حاد، ابدأ بكوب كبير من الماء. وإذا كنت شجاعاً كافياً، فالدش البارد هنا هو شرارة البدء التي توقظ محركات طاقتك. ثانياً، الإفطار، ذكاء البروتين والألياف. إذا شعرت بالجوع، ابتعد تماماً عن الحلويات والمخبوزات. اجعل إفطارك مبنياً على البروتين مثل البيض والدهون الصحية، الأفوكادو أو زيت الزيتون. هذا يضمن لك استقرار سكر الدم منذ الصباح، فلا تسقط في فخ خمول ما بعد الظهر. ثالثاً، خلال العمل، الحركة المتقطعة. لا تجلس لأكثر من ساعة متواصلة. الدكتورة كيسي تقترح وجبات حركية خفيفة. كل ساعة قف وتحرك لمدة دقيقتين فقط. هذا يحافظ على حساسية الإنسولين ويمنع تراكم السكر في دمك وأنت جالس. 4. الغداء وما بعده، قاعدة المشي الذهبية. بعد تناول الغداء، لا تذهب للمكتب أو الأريكة فوراً. اخرج للمشي لمدة 15 دقيقة.
هذه الحركة البسيطة تجعل عضلاتك تستهلك الجلوكوز الناتج عن الوجبة فوراً، مما يحمي ميتوكوندريا خلاياك من الازدحام المروري للسكر والدهون. 5. المساء. التجهيز للصيانة الكبرى. مع غياب الشمس، ابدأ بتقليل الأضواء القوية في المنزل. القاعدة الذهبية هنا: أغلق المطبخ قبل النوم ب3 ساعات على الأقل. إعطاء جسمك فرصة للصيام قبل النوم يسمح له بالتركيز على إصلاح الخلايا بدلاً من الانشغال بالهضم. 6. الليل. النوم العميق. اجعل غرفتك باردة ومظلمة تماماً. تذكر أن النوم هو الشاحن الوحيد الذي لا بديل له. عندما تنام بعمق، فأنت تمنح ميتوكوندريا دماغك وجسمك الفرصة لتنظيف نفسها والاستعداد ليوم جديد مليء بالطاقة الجيدة. في النهاية يا صديقي، كتاب جود إنرجي ليس مجرد كتاب عن الدايت أو الرياضة، بل هو دعوة لإعادة الاتصال بجسدك. الدكتورة كيسي مينز ذكرتنا أن كل تعب أو ضبابية في التفكير أو حتى مزاج سيء ليس قدراً محتوماً، بل هو صرخة استغاثة من خلاياك التي تحتاج للوقود الصحيح. تذكر دائماً أن الطاقة الجيدة هي حقك الطبيعي، والوصول إليها لا يتطلب معجزات، بل يتطلب وعياً بقراراتك اليومية الصغيرة. ابدأ اليوم بواحدة من الاختبارات التي ذكرناها، أو طبق خطوة واحدة من بروتوكول اليوم المثالي، وراقب كيف سيتغير شعورك بالحياة. إذا كنت قد وصلت إلى هنا، فأنت الآن تملك المعرفة التي يفتقدها الكثيرون. لا تجعل هذه المعلومات تقف عندك. شارك الفيديو مع شخص تحبه وتريد أن ترى طاقته في أحسن أحوالها. والآن أخبرني في التعليقات، ما هو أول تغيير ستبدأ به غداً؟ هل هو المشي بعد الأكل أم ضبط جودة نومك؟ شكراً لمتابعتك، ولا تنسى الاشتراك في جوهر الكتب الصوتية لنستمر معاً في استخراج كنوز الكتب التي تغير حياتنا. نلتقي في الكتاب القادم، وبطاقة أفضل دائماً.